حبيبي، ما عاد حبيبي. السبت فاتوا الحد، فاتوا بعد بكرة يوم تلات، يوم تلات. صباح الخيرات. تعال شوف لهون، تعال شوف وين فايتك طم غم على المطبخ؟ وين قل شو؟ خير يابي، بدك شي؟ شو هذا اللي حامله بيدك؟ امي وصتني على نية زيت كاز. هلا شو بدها امك؟ شو بدها امك بزيت كاز من وش الصبح؟ شو بدها يعني؟ شو بيعرفني؟ لك يخرب عقلها هالمرة شو مبحترة. من وش الصبح بتفز على صرف المصاري، ما بتقدر، ما بتقدر، بتنعل، بتمرض، إذا مرق شي صباح وما صرفت فيه مصاري. لا غطي القنينة أنت تاني، غطي القنينة. بيطيرها زيت كاز، حقه مصاري، مو ببلاش. بشو بدي غطيها؟ بشو بدك تغطيها؟ اقعد على المطبخ ابوام، اقعد على المطبخ وغطي القنينة بشي فنينة، ابوام. ولا وينك؟ انت الك اصبعة مثلنا ولا ما لك اصبعة؟ الك اصبعة، تحاشي اصبعتك بتم القنينة، بطيها زيت كاز حرام حقه مصاري تضرب. حاضر. حاضر، ما شاء الله عليك، شو موجب ومؤدب، حاضر. ابو عبيد، يا ابو عبيد، لك الفطور. ايه جيت. ابي سديها قوام احسن ما يطيروا زيت كازات. هات لشوف، هات. حكم اذا طار منها شوي بيطير عقل ابوك. منين جبتها انت؟ من عند ابو قاسم. لك ام رامز، والفطور شو صار فيه؟ طلع على لساني شعر. ايه يلا يلا جاي. ليش هيك انت باجوقك عريض؟ خود امي خود، ودي السفرة وانا بلحقك بالحليبات. روح لشوف امي، روح. خد امي زلوط هالبيضة، الله يرضى عليك. صرت اكل تنتين. بتتدبر معك امي، دبرها. خد. يسلموا ماما. ماما؟ شو هي ماما؟ طول عمرك بتقلي يامو. هيك علموكم بالمدارس تقبرني؟ لك شو ما عندك مدرسة انت اليوم؟ بلا عندي. قوم تطلع على مدرستك، حاجتك اكل عرق السقف. يو اسمعوا على السمعة، خلي الصبي ياكل له لقمتين قبل ما يروح. مالك شايفتني شلون ذهنه مطمس من كثر الاكل؟ اترك البطيخة، اترك البطيخة من ايدك توسع على المدرسة، خلصنا بقى. انو بطيخة؟ قصدي بيضة. انو بيضة؟ هي؟ ها؟ عم بلبو. حدا بياكل بيضة بلقمة وحدة؟ بتعرف قديش كرتونة البيض حقها اليوم يا سيد رامز؟ يو، شو بعرفه؟ معلومة بيعرف، لأنه لو بيعرف ما كان أكل البيضة بلقمة وحدة. ليكو الثاني ليكو، يعني إذا أكلها بلقمتين بيرخص حقها؟ بدكم شيء؟ أنا رايح على المدرسة. استنى لشوف. الموجه بعت لي خبر حتى أروح لعنده على المدرسة، بتعرف شو بده مني؟ بجوز بده يتشكرك لأنك خلفتني. تقبر قلبي شو مهضوم يا رامز، ليكون بده يعطيه شي مرحى. إيه مرحبا مرحات، هذا وشه مش مرحات. قوم تيسر على مدرستك، قوم بعد شوي أنا بلحقك، قوم يلا خلصني. خاطركم. الله معك. الله معك تقبرني. أخذ بيضة ثانية، ما في خلاص. رخو، الحليب رخو، خلطتيه مي شي انت؟ ايه ما مديت ايدي عليه، غليته مثل ما هو. مغشوش، حليب مغشوش. لك 100 مرة أنا قلت لك غيري الدكنجي، غيري الدكنجي، غيري الدكنجي، ما كنت تغيري، هيك مخك أنت، لا أمك، ما بدك. صرت مغيرة 20 دكنجي، كله أضرب من بعضه. صرنا بآخر وقت يا عم رامز، صرنا بآخر وقت، ما في كلام منه. شو عرفك؟ مبينة من هالغش اللي حوالينا. فظاعة، ما عاد حدا استحى ولا عاد حدا ارتدع، وصار الغش حولنا وحوالينا، فوقنا وتحتنا. ولك الحليب واللبن عم يكسروهم بالمي، عم يكسروهم. الزيت الزيتون عم يخلطوه بزيت قلي. لك البنزين، لا تروحي بعيد ام رامز، البنزين عم يخلطوه زيت كاز، والزيت كاز والمازوت نص مي. البن مخلوط بقضامة محمصة، الزعتر كله خبز يابس ومطحون كمان. لكن بدنا دورة، بدنا دورة، بدنا دورة، عم يعطوها هرمونات، حتى تكبر، والفراريج عم يدقوها إبر مي ليزيد وزنها، والبطيخ. هلا رح تفتح لي نفس الموشح تبع كل يوم؟ يعني نحن شو طالع بايدنا نعمل؟ فعلا يا ام رامز، فعلا ما بيطلع بايدنا نعمل شيء. لكن بايام زمان كان الغشاش يضربطوه بنص السوق وتمرق هالناس وتبزق عليه. إلا كان الغشاش الله ما بيحبه بعد اسمه، ولازم يتعاقب وينردع. عم اقول لك، لك انا عم اقول لك حلاوة ما لها اخذ، والله ما لها اخذ. إيه لك، لك حلاوة شامية. إيه لك معمل سعادة اخي هون عنا. إيه لك شرش حلاوة، شرش حلاوة اصلي وطحينه ملوكيه. اي والله. إيه لك اخي، هي غلطتك انت، إيه غلطتك انت، لك غلطتي انت دقتها شيء؟ ما دقتها. إيه ها؟ راح تحكم لما بتدوقها، انا راح ابعث لك عيني مع فوزي. ايه واكيد راح تدعي لي. وينك ابو عبدو؟ الله يرضى عليك، بركي بتبعت لي مع فوزي هال1000 ليرة اللي بقيت مع حساب الجمعية الماضية. ايه بحساب عن نعم بعد يومين. ايه مو مشكلة، بعد يومين، يومين شو شغلة يعني. ايه خلينا ابو عبدو والله معك، مع السلامة. يا فوزي، وينك يا فوزي؟ نعم معلم. شو عم تسوي شو انت؟ عم بعجل العجنة معلم. اترك كل شيء بيدك، تعال هون اوامي، اوام تعال هون. حاضر. نور معلم. تاخذ لي هالعينه من هالطبخه جديدة لابو عبد العربيني، ابو عبد العربيني. ايه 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 جارنا، عرفنا حلو. ايه ايه بعرفه بعرفه معلم. ايه روح مثل طي طايره هوا على بتوصل له الطبخة هي وبترجع، لا تروح هيك وهيك، تروح هيك وهيك لانه انت. حاضر معلم. فهمت؟ حاضر. ابواب الله يطعيك ابواب. ابو عبد العربيني، ابو عبد العربيني. اهلين اهلين رامي. السلام عليكم. وعليكم السلام وبركاته. لك شو مساوي انت؟ انت شو مساوي انت يا؟ شو مساوي؟ ما مساوي شيء. ماك مساوي شيء؟ بتعرف اني انا اليوم رحت على المدرسة تاعك، رحت على المدرسة تاعك وشفت الموجه، بتعرف الموجه شو قال لي؟ بتعرف؟ منين بدي اعرف؟ طبعا ما بتعرف، كلكم خشمة لما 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 بتقعوا بالزلم. قال كمشوك كمش اليد وبالجرم المشهود وانت عم تغش بالمذاكرة. الله وكيلك ما دخلني، رفيق اللي قدامي لحش الراشيته من تحت المقعد. وعلى فرض وعلى فرض انه هو اللي حش لك الراشيته. انت انت ليش لحتى تفتحها؟ إيه ما بدي اعرف شو فيها. ولك انا قلي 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 شو بتكره بالدنيا؟ بهالدنيا كلياتها شو بتكره انت بابا؟ بقول لك الغش والغشاشين يا اخي، ما بحبهم ما بحبهم، وعم بدعي لربي ليل نهار ينجينا من الغش والغشاشين يخرب بيتك. الله وكيلك يا يابي، والله اساتذة كلهم متحططين علي وعم ينطروني على وحده. متحططين عليه؟ اساتذة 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 هلا ما لو غيرك يتحططوا عليه؟ حطوا حطامك الهي قدامك، قدامك حطوه. يا فوزي تعال لك لهون، تعال. خير معلم. خذ الحبلة واربط لي الغشاش جوا على المعجنه، على المعجنه اربطه. خير ان شاء الله، شو عامل؟ شو عامل؟ عم يغش بالامتحان. خده. بسيطة بسيطة معلم، أنا بتشفع له هالمرة. لك شو بتشفع له؟ خلاص ولا؟ قسما بالله بربطك جنبه أنت الثاني. ها؟ لا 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 دخيلك يا معلم، امشي. اوعى فوزي، ها؟ تندم عم اقول لك اوعى. امشي. شرف رمز افندي شرف. لا يا فوزي لا، وين الصحبة؟ لك اعطيني هالمحروستين. لك شو؟ لا تعص لا تعص الحبلة، لك لا تعص، بعدين بقول له لأبي انك عم تاكل كل يوم كيلو حلاوة. ها؟ والله. لك شو عم تعمل؟ عود حبيبي عود عود على الكرسي. كلكل علي ما؟ ناولني. حتى انت يا فوزي. لك عن جد والله. كان عن مزح. انا برجيك. اوعك فوزي، اوعك ها، اوعك تفكه، قسما بالله العظيم، قسما بالله العظيم، يعني فكه فكرته، لا تفكه. حاضر معلم حاضر. شو هالظلم هاد يا؟ شو انا اول واحد بغش بالامتحان؟ ام رامز، ام رامز. نعم. شو نمتي؟ ايه نمت. قومي لكان الله يرضى عليكي، نطي على المطبخ جيبي لي كاسة مي. يو عم بقول لك انا نايمة. لك شلون نايمة؟ شلون نايمة وعم تحكي وعم تحكي معي لكان؟ يعني بعمرك ما سمعت عن وحدة بتحكي وهي نايمة؟ أنا عم بحكي وأنا نايمة. هلا رح تقومي على المطبخ ولا شلون؟ لا مالي قايمة. وليش بقى مالك قايمة؟ لأني أنا زعلانة، زعلانة على ابني اللي حش لي إياه بالمعمل دون شفقة ولا رحمة. شلون إلك قلب تتركه هنيك؟ شلون؟ يا لطيف، يا لطيف شو قلبك قاسي. بيستاهل، لأنه غشاش. إذا كان وأنا أكره شيء علي بهالدنيا، شو أكره شيء علي بهالدنيا؟ الغش والغشاشين بكرههم، بكرههم الغشاشين انا. بخليه يتربى من صغره احسن له. هلا لانه تنقل له كلمتين بالمذاكره صار مجرم وغشاش؟ هلا هيك انا هيك اخته، انت اخته لمرائي؟ لا ماني اخت مرائك. اذا هيك تفضل لحالك روح على المطبخ اشرب لكان. ايه بقوم، ليش لحتى ما اقوم يعني؟ يعني شو رح يصير لي يعني؟ رح تطلع لي الغولة بالمطبخ؟ الحمد لله يلي مالي مكرسح اولادي اعرج، بس تضرب حاجة الرجال للمرأة تضرب ما بشعر. يعني هذا وسطى، ما بدها هي، والله العظيم انا مش حالي، انا بعد طلع شوف. اخوي بس الضوء زماني بدنا ندور على اخوي حاطط مساكن هون. ام رامز، ام رامز، ام رامز دخيلك الحقيني يا ام رامز، ام رامز دخيلك الحقيني، ام رامز الحقيني يا ام رامز، يا ام رامز، يا ام رامز، دخيلك يا ام رامز دبريني، الحقيني، نار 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 صيخ نار وفاتح حلقي. لا انت، لا شو شربت انت؟ شو شربت؟ لا حدا يدحني، لا تدحيني منوب. لا حدا يدحى؟ ليش مين في غيري بالبيت؟ ابنك محبوس بالمعمل الله يعينه، لك قلي شو شربت؟ شو شربت؟ زيت كاز، شو بدي اشرب يعني؟ ابعت لي حمى على هالنزوة، انا الحقيقي في كاز على الطاولة بالمطبخ بالنهار وهي على قلبي يا ابو رامز، الله يخليك دخيلك سامحني يا ابو رامز. سامحك؟ دبريني بعدين بسامحك. يلا رح اركض جيب الاسعاف انا. اوعك كل شيء للاسعاف، اوعك ها، لا حدا يطلب لي سيارة الاسعاف، بموت دغري اذا شفت سيارة الاسعاف. لا حدا يسعفني منوب منوب. مين الحدا؟ ليش في غيري وغيرك هون؟ الله يعينه ابنك ملحوش بالمعمل لحاله، ولي على قلبي ان شاء الله. لك ابو رامز والله تربطت دياتي، شو بدي اعمل؟ اركضي اركضي على راس حالك، فيقي الدكتور كمال وجيبيه لهون اوامي. الدكتور كمال مسافر برات البلد. اخ راح اموت يا ام رامز، لساتك واقفة هون؟ ام رامز دخيلك دبريني، ام رامز. يا ربي شو بدي اعمل؟ اخ لو كان ابننا رامز هون كان لقى 100 حل. لك قومي اركضي على شي صيدلية وجيبي لي شي دواء. اخ اخ يا مصاريني، حاسس انه راح يتقطعوا. طيب وشلون بدي اروح لحالي بنصاص الليالي على الصيدليات؟ مين راح يخطفك يعني؟ خلصيني راح اموت. يلا يلا راح احط شي واقع على بدني واركض. ها ام رامز، اذا رجعتي من برا لقيتيني مسلمة. بعيد الشر عنك، شو هالحكي هذا؟ اسمعي شو عم اقول لك، اذا رجعتي ولقيتيني نافخه بتاخذي من ابو عبد العربيني 1000 ليرة بقياني اللي معه فرق حساب، وبتاخذي من ابو معروف 2300 ليرة حلاوة، فهمتي؟ يا عالم يا عالم يا ناس، شوفوا انا بشو هو بشو. يعطيك العافية يا أخي، دخيلك الحقني، جوزي شرب زيت الكاس بدل المي ومعدته عم تفور وتغلي. يعني شو بتريدي؟ شو بتحبي نعطيه؟ بدي تعطيني دواء مشان ما يتسمم بزيت الكاز. وليش ما اسعفتيه يا اختي؟ ما رضي يا اخي ما رضي، جوزي من زمور الاسعاف بغوطين ومن شوفة السيارة تبع الاسعاف بصفرين. ماشي الحال، طولي بالك شوي. يا اخي الله يخليك عجل شوي، شو عم تقرا هلا؟ طولي بالك، انت نسياني اني انا صيدلي مو دكتور، ما لازم نعرف بالضبط شو لازم ياخذ؟ إيه، الله يجزيك الخير، بس عجل شوي يا اخي الله يخليك، تاركته عم يبحث بالاراضي ويفرك من معدته ومصارينه على ولد، اخ معدتي، اخ مصاريني. الو مرحبا، يعطيك العافية دكتور، بدي اسالك سؤال الله يخليك، هلا اذا واحد شرب زيت كاس شو لازم نعطاه؟ ايه ايوه، شو هالحكي؟ ايوه ايوه، لا لانه انا كنت بدي اعطيه مقيء. طيب طيب، يعطيك العافية، يعطيك العافية يا اهلي. طمني الله يخليك، شو قال؟ عم بيقول انه ما في ضرورة للمقيء، لو اعطيناه كانت ضربت الرئة. شو كان لازم نعطيه لك؟ ما في داعي ابدا، اذا ما صار معه مضاعفات ما في داعي لاي شيء. زيت الكاز بينظف المعدة وبيقتل الدود. معه دود شيء؟ ايه شو بيعرفني؟ شو انا قاعدة بمعدته؟ شايفتك قاعد. وليش لحتى ما اقعد؟ ليش يعني لازم ضل واقف يعني؟ لا يعني ما صار لك شيء؟ لا ما صار لي شيء، شو بده يصير لي يعني؟ والزيت كاز اللي شربته؟ ما اثر فيني. دخلك انت منين شريتيها هي قنينة الزيت كاز؟ هلا لشو السؤال هذا؟ منين بدي اشتري زيت كاز يعني؟ من عند ابو قاسم. انا بورجي لهالغشاش ابو قاسم. بتعرفي ليش ما صار لي شيء بعد ما كرعت نص قنينة الزيت كاز؟ ليش ما صار لك شيء؟ لأنها مغشوشة نصها مي، بس هيك حكمة الله. الله بعد اسمه بده يكشفه للغشاش. أنا بورجيك يا أبو قاسم، إذا بكرة ما جبت له التموين والصحة ولجنة مكافحة الغش وخربت له بيته، ما بيكون اسمي أبو رامز. ها؟ صباح الخير. ألو خيرات. بسيطة، حسابك عندي. لك أنا شو دخلني؟ إذا المعلم هيك بده. هلا صار ما دخلك ما؟ بسيطة. إذا ما بفسد عليك لأبي إنك كل يوم عم تاكل كيلو حلاوة، ما بيكون اسمي رامز. يعني رح تروح على النار لو تركت الحبلة مرخية شوي ما؟ ضميري ما طوعني. منو هاد؟ يلا يلا رامز، يلا يلا على مدرستك اكيد، وحاجة بربدة بقى، ويا ويلك إذا غشيت مرة ثانية، يا ويلك. ماشي الحال. بسيطة. بقى خليه ينفعك، ايه؟ مين هاد؟ ضميرك حكيت لي عنه قبل شوي. خاطرك. الله معك، مع السلامة. يا فوزي. نعم معلمي. تعال هون لشوف، تعال قدامي. خير معلم؟ لك اخ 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 يا فوزي، شو هاد؟ لك شو هالدنيا هي؟ الناس صايرة مجبولة بالغش جبل. بتصدق اني امبارح بالذات، امبارح شربت نص قنينة زيت كاز وما صار لي شيء. شو هالحكي؟ ما صار لي شيء، عم بقول لك مغشوشة طلعت مغشوشة، عجبك على الحكي؟ معقول ما صار لك شيء؟ لك مثل ما عمل لك ما صار لي شيء، شيء. لكن قدامك انا اخ، بس الواحد بهالدنيا ما عاد يأمن لشيء بنوب. انا بعرف حسابي معك يا ابو قاسم، بعرفه. بسيطة معلم، بسيطة، المهم الحمد لله على سلامتك. ايه سيدي، شو بدك تفطرنا اليوم؟ شو رأيك معلمي بمناقيش زعتر مع براد شاي؟ لا لا، ما بدي مناقيش بزعتر، انا مناقيش بزعتر. الزيت اللي عم يحطوه مع الزعتر مو مزبوط، مغشوش، عم تصيبني حرقة منه بمعدتي. ايه. طيب شو رأيك بصحن فول مرتب مع رغيفين مشروحين وبصلتين تازة؟ لكن المشكلة انه عم يحطوا للفول، عم يحطوا له مبيض مشان يفتح لونه، وكربونة حتى يستوي بسرعة، وملح الليمون بدل الليمون، وزيت نخب عاشر بدل زيت الزيتون الصافي. بقى شلون بدي أمن آكل صحن فول من السوق؟ ما بأمن. مزبوط، طبعا طبعا معلمي ما بيتأمن. معناته معلم ما لنا غير نعمل شوية شرحات ونحطهم على رغيفين عجين بهالفرن. لا سيدي لا، ما بدي لحمة شرحات. شو لحمة شرحات؟ انت تعني؟ ما بدي لحمة شرحات. بتعرف ليش؟ لأنه اللحم يلي بالسوق كله لحم بيلا وأناتي. شلون بدي أمن بقى؟ أبصر شو عم يحطوا كمان معه، أبصر. طيب معناته هلا شو بدك تفطر معلمي؟ شو بدي افطر؟ والله أحسن شيء افطر حلاوة. حلاوة؟ ايه حلاوة، ليش مستغرب كل هالقد يعني؟ لا لا والله ماني مستغرب معلمي. اصبح لقوم حط لك صحن حلاوة مرتب من الطبخة الجديدة. عود عود بقضى وين رايح؟ نط اوام لعند ابو محي الدين، جيب لي علبة من عنده. شو ما سمعت لسه؟ لا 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 سمعت معلمي سمعت. إيه بس معقول اطلع لبرا اجيب لك حلاوة ونحن عندنا معمل حلاوة جوا؟ طيب شو بدك يا شغلة انت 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 شو بدك يا شغلة؟ اعمل بالقوم بعمل لك اوام اوام. حاضر معلمي. اشو مجنون انا حتى اكل من الحلاوة تبعي؟ شغل معملي؟ ما جنيت لسه.